إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس. من الضبع المخيف إلى نوع غريب من السلاحف. مرحبا بكم. إليكم 10 عضات للحيوانات تعد هي الأقوى في العالم. رقم 10: الغوريلا. يصل وزن غوريلا الجبلية إلى أكثر من 180 كيلوغرام. أما عن ارتفاعها بينما تقف على قدميها فهو يصل إلى حوالي 1.70 متر من المتر. على الرغم من أن طول قامتها يماثل طول قامة إنسان متوسط الطول، إلا أن الرجل الأقوى على الإطلاق لن يحظى سوى باحتمالية ضئيلة للغاية من أجل التغلب على هذه الغوريلا القوية. ولا يعود الأمر إلى قوة عضلاتها فحسب، لأن هذا ليس هو أكثر الأمور المثيرة للخوف بشأنها، وإنما يعود الأمر إلى قوة عضة هذه الغوريلا التي تصل إلى 1300 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة، أي 10 مرات أقوى من عضة الإنسان. وبفضل هذا فإن تلك الغوريلا تستطيع مضغ لحاء النباتات، والذي يشكل جزءا من حميتها الغذائية. هذا بالإضافة إلى كون هذه العضة وسيلة دفاعية نظرا لتمكنها من سحق جمجمة بشرية، كما أن الغوريلا أحيانا ما تعض كتعبير عن الحب. رقم 9: الضبع. على الرغم من أن هذا الكائن يشبه الكلاب في بعض من خصائصه، إلا أنه يرتبط بشكل أكبر بالقطط. يعد الضبع حيوانا شديد الذكاء والنشاط، ومن المؤكد أنه يعرف بصوته الذي يشبه صوت الضحكات. لدى هذا الحيوان فكين كبيرين يجعله قادرا على سحق العظام إلى قطع صغيرة والتهام أي شيء يجده في طريقه حرفيا، بما في ذلك اللحم الفاسد. على الرغم من أن هذا الحيوان يعرف بأنه آكل للحوم، إلا أنه يعد صيادا ممتازا، وتمثل الفرائس التي يصطادها حوالي نصف ما يأكل في المجمل. أما عن ما يجعل هذا الحيوان مفترسا بكفاءة فهو عضته القوية، والتي تصل قوتها إلى 1100 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة، وهو ما يعد كافيا تماما لإلحاق ضرر كبير بأي فريسة كبيرة الحجم تم مضغها حتى القضمة الأخيرة. رقم 8: سلحفاة القاطور النهاشة. إذا كان أحدكم يزور جنوب شرق الولايات المتحدة الأمريكية بشكل متكرر، فقد يكون معتادا على الحكايات عن هذه السلحفاة الخطيرة التي تعيش في المياه العذبة بتلك المنطقة. يمكن لهذه السلحفاة أن تعض بقوة 1000 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة، بداية من رأسها المدرعة ثقيلة الوزن إلى صدفتها الغليظة ذات النتوءات. تبدو هذه السلحفاة وكأنها ديناصور. أما عن الأكبر حجما والأكثر شهرة من هذا النوع من السلاحف، فقد كانت تزن 180 كيلوغرام، على الرغم من أن الوزن المتوسط لهذه السلحفاة عادة ما يكون في حدود 80 كيلوغرام. داخل هذا الفم الكبير لهذه السلحفاة زائدة على شكل دودة تستخدمها كطعم لفرائسها. يجب أن نقوم نحن البشر بالتعامل بحذر شديد مع هذه السلحفاة، لأنها عندما تغضب من الممكن أن تعض بسرعة كبيرة للغاية. رقم 7: الذئب الرمادي. يرجع أصله إلى أوروبا وآسيا وأمريكا الشمالية. هو حيوان مفترس أسطوري، ويعد من السنوريات الأكبر حجما في العالم. أما عن أقصى وزن يصل إليه هذا الذئب فهو 50 كيلوغرام، وفمه أصغر حجما من فم الثعلب أو الذئب الأمريكي، مما يجعل شكل فكيه مختلفا، وعضته أكثر قوة تصل إلى 1200 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة. يعد سلاحه الأساسي هو هذه العضة، لأنه لا يستخدم أطرافه الأمامية من أجل الهجوم، على عكس الضباع والسنوريات الأخرى. أما عن الهجوم على البشر فنادرا ما يحدث هذا، ويرجع إلى انخفاض أعداد هذا الحيوان وإلى تعلمه أن يخشى تواجدنا. الرقم 6: الدب الرمادي.
هو الحيوان المفترس الأكثر إثارة للخوف في أمريكا الشمالية. يصل ارتفاعه إلى 2 متر ووزنه إلى 360 كيلوغرام. يميل هذا الدب إلى تجنب البشر، ولكن إذا شعر بالخطر فإنه يصبح شديد العدوانية. يتمتع هذا الدب بقوة شديدة ومخالب طويلة وحادة، إلا أن قوة عضته تصل إلى 1200 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة، وهو ما يكفي لسحق عظام فريسته حتى يصل إلى حبلها الشوكي. هذا بالإضافة إلى أنه يستطيع سحق أغصان شجر الصنوبر التي تصل كثافتها إلى 60 بوصة، وكذلك الأدوات الحديدية التي يتم نصبها من أجل التخييم. أما عن أنياب هذا الحيوان فهم أكبر حجما من أنياب النمر، إلا أن أسنانه الأخرى 42 فهي مسطحة وصلبة، وبالتالي فهو يستخدمها من أجل مضغ الجزء النباتي من حميته الغذائية. رقم 5. الببر البنغالي. يعد هذا النوع من النمور هو ثاني أكبر الأنواع حجما بعد الببر السيبيري، وعلى الرغم من أن وزنه أقل بعض الشيء إلا أنه يستطيع عض فرائسه بقوة 1050 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة. هو حيوان رائع، إلا أن بعض المصادر قد أشارت إلى أنه قبل القرن العشرين خلال عصر تجول الببر البنغالي في شبه القارة الهندية بأعداد كبيرة كان هو المسؤول عن موت حوالي 50 شخص شهريا. أما اليوم فإن هجمات هذا الحيوان قد أصبحت شديدة الندرة، وانخفضت أعداد الضحايا إلى حوالي 40 إلى 50 وفاة سنويا. يعود هذا إلى ما تم معرفته عن سلوك النمور، هذا بالإضافة إلى العدد القليل الذي تبقى من تلك النمور. رقم 4. الدب القطبي. يعد هذا الدب هو الأكبر حجما بين الدببة، وعلى الرغم من أنه يفتقد إلى العضلات القوية التي تتمتع بها الكثير من الدببة البنية، إلا أن قوة عضته تتجاوز 2000 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة. هذا بالإضافة إلى أنه آكل للحوم بنسبة 100%، وبالتالي فهو ليس بحاجة إلى ترتيب متوازن للأسنان من أجل التكيف مع الجزء النباتي من حميته الغذائية. أما عن أسنان الدب القطبي فهي متخصصة في التعامل مع لحوم ودهون فريسته الأساسية وهي الفقمة. هذا بالإضافة إلى أنه سباح ماهر، وبمجرد أن تصبح الفقمة بين فكيه ليس هناك وسيلة لهربها على الإطلاق. إن قدرته على الافتراس في منطقة نفوذه لا يمكن مناقشتها على الإطلاق. رقم 3. فرس النهر. لا يستطيع هذا الحيوان الأفريقي العملاق السباحة، على الرغم من أنه يقضي تقريبا حياته بالكامل داخل المياه. تصل قوة عضته إلى 2000 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة، وهو يستطيع أن يعض بهذه القوة بفضل فكيه القويين اللذين يستطيع فتحهما بزاوية 180 درجة. هذا بالإضافة إلى أن أنيابه الأربعة قاطعة وحادة للغاية، كما يصل طولها إلى 60 سنتيمتر. وبالتالي فإن فرس النهر لا يجد أي مشكلة لدى مضغ إنسان عن طريق قطعه إلى نصفين، وهو الأمر الذي يحدث بشكل معتاد في أفريقيا. لذلك فهو يعد الحيوان الأكثر خطورة على البشر، والمسؤول عن حوالي 500 وفاة سنويا. بالإضافة إلى أن هذا الحيوان يستطيع القضاء على تمساح النيل وقطعه إلى نصفين إذا أراد ذلك. لحسن حظ التماسيح فإن فرس النهر يتغذى على الأعشاب فحسب. رقم 2. تمساح المياه المالحة. يتمتع هذا الزاحف بالعضة الأقوى في العالم، نظرا لأن قوة فكيه تصل إلى 3700 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة، وبالتالي يمكن له سحق عظام أي فريسة. في دراسة قام بها عالم الأحياء القديمة غريغوري إريكسون، تم تقييم كل أنواع التماسيح من أجل تحديد مدى قوة عضتهم، وأتى تمساح المياه المالحة في المركز الأول، فيما توقع باحثون آخرون أن عضته قد تكون أكثر قوة، حيث تصل إلى 4000 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة. أما عن رأس هذا التمساح
فإنها تجعله يعض بشكل أكثر كفاءة، حيث إنها لم تتغير على مدار 85 مليون عام. وهناك ارتباط بين قوة عضة التمساح وحجم جسمه وليس شكل فكيه. رقم 1 وأخيرا القرش الأبيض. أما بالنسبة لهذا الكائن الغامض فلا نمتلك إلا بعض التقديرات عن قوة فكيه، ولكن يشاع أن عضته تعادل قوة عضة تمساح المياه المالحة، حيث تصل قوة عضته إلى 4000 وحدة ضغط لكل بوصة مربعة. أما عن القوة المذهلة لهذه العضة فإنها تجتمع مع صفوف وصفوف من الأسنان الحادة وكأنها شفرات حلاقة. يعني هذا أن القرش الأبيض الكبير يمكنه القضاء على فقمة أو حوت خلال وقت قليل للغاية. هذا بالإضافة إلى أن هذا الحيوان هو المسؤول عن العديد من الهجمات غير المقصودة من القروش على البشر، إلى جانب تسببه في العديد من الإصابات الخطيرة للسباحين وراكبي الأمواج. إن سمعته القائلة بأنه مفترس للبشر هي ادعاءات زائفة، لأننا نحن البشر لا نمثل جزءا من حميته الغذائية، وهو بوجه عام يفضل تجنبنا. هذا كل شيء لليوم أيها الأصدقاء. من بين كل هذه الحيوانات التي عرضناها في المقطع، ما هو الحيوان الذي تظن أنه الأكثر غرابة؟